السلام عليكم. متزوجين؟ لا. خاطبين؟ ما شاء الله. قديش مهرها؟ ليرة ذهب انجليزي. والله بيت حماك شكلهم بحبوك وبتستاهل صراحة. معك ياهم؟ هلا صراحة لا والله. معلش اخذ منك خطيبك نص ساعة بس، بس نص ساعة، بعدين بقول لك تعال الا. استنينا هون. ايه؟ يلا تعال تعال. طب هلا وين رايحين؟ والله سؤال وجيه صراحة. ثواني. ChatGPT، أنا أبحث عن ليرة ذهبية في سوريا. فوت فوت فوت. معك مصاري؟ ما معه مصاري. معلم في ليرة ذهبية اسمها ثقة، تفضلي. وإن شاء الله هيك يا رب. ألف مبروك مقدما. في شغلة ثانية إنه هي بتخليها هيك مبكجة، إمتى ما حبيتي تبيعيها بتبيعيها، لأنه هي اسمها الثقة. بتحبي تفكيها من ال package وتعلقيها، إن شاء الله هيك الله بيرزقه بيجيب لك كمان. بدكم شيء مني؟ كملوا طريقكم. روحوا الله يستركم، مع السلامة. إن شاء الله بتتجوزوا، عزموني. ها؟ والله ما رح يعزموني شكله.